هكا 3 pièces. انا داري سخونه، نبغي toujours، نحبش نلبس le kimono، راني وحدي، بصح كي يجوك الضياف et tout لازم لك حاجه الشياكه والاناقه. Pour le moment انا مازال ما درت والو، pour le moment ما درت والو. Bon، حبيت ندير هكا une petite réception مور رمضان، ندير حاجه بالطبع مور رمضان، نجوز رمضان تاعي، نوض من فاسي à l'aise، parce que عندي دوكا 18 jours، 18 يوم اللي زيدت، donc ما نقدرش ندير حاجه كيما راني حتى نبرا، ورمضان راهو قرب، donc نخليه حتى مور رمضان ان شاء الله وندير une petite réception لحباباتي، لصحاباتي، la famille ديالي كاع، نلايمهم في نهار واحد وندير حاجه شابه، une décoration في الصالون وين يقعدوا، نديرها بتاويلها، يعني حاجه بالطبع. D'ailleurs pour le moment ما جا حتى واحد عندي، جات غير la maman تاعي، العائله تاعي، هذا ما كان pour le moment. حتى المور رمضان ان شاء الله حندير حاجه شابه ان شاء الله، حاجه خفيفه ظريفه، قهوه في الدار.